كراس في كلاسه. jamais في حياتي ما فوت عامين شابين كيما عامين الاولى تاع ال lycée، عامين parce que العام الثالث هو العام اللي تكرهو كاع في حياتي. Bac premièrement نهضروا على العباد اللي تقرا معاهم في كلاسه في ال lycée، دوك العباد يديروا لك صوالح bizarres، هما ما يجوش باش يقراو، يجوا غير باش profiter، كل واحد عنده مصلحة في ال lycée. 3 weeks later. زعما صونات. نحكي حكاية ما نحكيلكش، ماني صح. الحاجة ال deuxième اللي نهضرو عليها هي ال toilette، parce que à chaque fois ندخل التواليت نشوف صوالح bizarres. انا كي ندخل التواليت نروح ندير قضاء الحاجة، mais هما لا لا تدخل التواليت عندك trois options. الاولى تكيف معاهم، زوجة تكوفرا ترقى معاها، ثلاثة تدخل ما تدخلش. جيني صح يبلعو الليسيات ويبلعو مكاش قرايه كيف. راح يبلعو ال lycée، ما لا نروح. c'est bon صراحة عرفت على الفيديو، j'espère عجبكم الفيديو. متنساوش ديروا j'aime او la chaîne يوتيوب، والناس راح تفوت الباك غير روح ديروا هذا العام وجيبوا الباك وفرحوا والديكم وفرحوا نتوما. Cheers. A menace, a dentist, and on hygienist. Open your mouth for about 4 or 5 minutes. Take a little bit of this fluoride riddance. Swish, but don't spit it. Swallow it now, finish. Yeah, me and Nate, D-O double G, looking for a couple bitches with some double D's. Pop a little champagne and a couple D's, slipping in the bubbly. We friends about to have a party. Music, let's get it started. Go ahead and shake it. I'm looking for a girl I can fuck in my Hummer truck. Apple bottom jeans and a big old slut. متنساوش ديروا j'aime باش نوصل 10000 abonnés. معليش دير j'aime دير j'aime دير j'aime دير j'aime دير j'aime.